هنعمل دلوقتي بقى شوربه الكوسه. شوربه الكوسه من الحاجات السهله والبسيطه جدا جدا. هنعملها ازاي؟ عندنا كريمه، عندنا فصوص ثوم، مكعبات مرقه خضار، مكعبات من الكوسه، ممكن مكعبات وممكن مبشوره. يعني لو انتوا هتاكلوا الكوسه ممكن تخلوها مبشوره، لو انتوا مش عايزين تبينوا الكوسه خلوها اي حجم وبعدين نضربها كلها في الخلاط. عندنا كمان زعتر. نجيب اول حاجه كده فصوص الثوم ومكعبات المرقة والزبدة كده خلاص مع الكوسة قبل ما ايه ما تسخن قوي، يعني لحقتها قبل ما خلاص اهو كده. اجيب الثوم فص واحد او فصين بالكتير قوي، كويس قوي. واقلب صراحه، بما ان في فلفل احمر هحط، انا ما كنتش يعني انا مش حطاها من ضمن المقادير بس طالما موجوده هحط، هيديني لون لذيذ قوي في الوصفه وطعم حلو قوي كده. ابتدي بقى اتبلها بالملح والفلفل الاسود، بس بلاش ملح كتير لان انا حاطه مكعبات مرقه. انا يعني مثلا مش هحط ملح. زعتر خلاص. بعدين بقى هعمل ايه؟ هحط بوله كده لان انا بحب الكوسه او بقيت احبها جدا، فهحط شويه كده عشان ايه تبقى باينه في الشرب. ميه مغليه بقى واسيبها لحد ما تطرى خالص عشان اعرف اضربها بالهاند بلندر او بالخلاط. هنشوف بقى الشوربه كده بقت جاهزه، نجيبها كده. الكوسه من الحاجات اللي ما بتاخدش وقت خالص في استوى، واحلى حاجه فيها انها بتبقى مقرمشه شويه من بره وطريه من جوه. ماشي، وانا اهو سايبه شويه عشان صراحه عايزاهم يبقوا ايه باينين. ماشي، هحط دول ياخدوا غلوه كده مع الكريمه. بصراحه انا ايه ما فرمتهاش قوي، انتوا بقى عايزين تفرموها انا وريتكم الفكره. عايزين بقى تفرموها خالص افرموها خلاص، انا وريتكم الفكره بتاعت الشوربه. ريحتها فظيعه بجد، ريحتها حلوه قوي قوي. شوربه الكوسه بالزعتر والكريمه وفصيله الثوم مع الفلفل الاحمر اللي انا حطيته عاملين بصوا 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 جميله جدا وقد ايه مغذيه. واللي ما بيحبش الكوسه هيحبها قوي في الوصفه دي. ممكن نزود عليها بقى لو احنا عندنا في البيت جبنه بارميجان او جبنه رومي مبشوره هتبقى حلوه قوي. الكوسه مع الجبنه الرومي او البارميجان بتبقى طعمه جدا.